مساء الخير. مساء الانوار، هلا. اوصلك؟ وقت متاخر واخاف لا. عليك. شكرا شكرا. خلنا اوصلك. شكرا عيني. هاي سيارة الجكساره؟ جكسارة؟ ايه. لا شكرا. هسه دقائق ما اطول، وباي مكان تريدين اوصلك. شكرا عيني. اوصلك بالطيارة مالتي الخاصة. طيارة؟ ايه، طيارة خاصة مالتي. ما كنت عندك إيه. طيارة؟ عندي طيارة، ايه. رحم الله والديك اخوي، ما اريد. اخوي شنو هسه؟ اخوي شنو؟ شيء حلو، خلنا اوصلك. ايش قلت لك؟ شكرا، ما اريد. جمال حلو هذا جمال، وذول هالكيات خاف سمعوك كلامي جرحك وانا. لا لا، بالعكس، ماكو شيء. يلا هسه دقائق. ماكو خلنا شيء. نجيب هسه يجي بالخط. اجيبها، خلي السائق يجيبها هسه، خابره دقيقة يجيبها ويجي دقيقة. كاظم، الستوته مالتك. يا ستوته؟ الستوته مالتك رجع عليها محمد ابو شوارب عابر النص، هو رجع عليها بالله رجع جعص سواها عرج. الستوته مالتي سحقها محمد ابو شوارب. عزل عزوني ستوته. بعشعاتي. جكسارة وطيارة، بعد ما بعد تمثلني. انا وياه. روح يا الفقري، روح روح ابو الستوته. ستوته ابويا، بعشعاتي ابويا، انكسر ظهر ابويا، الصباغه سنتها.